يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة في وسط منكبيه يظللك، وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة يسقط عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات، وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل ومجازاة الخطاة تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي، جعلت العلي ملجأك، فلا تصيبك الشرور ولا تدن ضربة من مسكنك، لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصر بحجر رجلاك، تأطال أفعى وملك الحيان، وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي أتكلا فأنجيه، أرفعه أستره لأنه عرف اسمي، يدعوني فأستجيب له، معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده، ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. الرب قد ملك ولبس الجلال، لبس الرب القوة وتمنطق بها، لأنه ثبت المسكونة فلن تتزعزع، كرسيك ثابت منذ البدء وأنت هو منذ الأزل، رفعت الأنهار يا رب، رفعت الأنهار صوتها، ترفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة، عجيبة هي أهوال البحر، وعجيب هو الرب في الأعالي، شهادات صادقة جدا لبيتك ينبغي التقديس يا رب طول الأيام. هللويا. بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا، شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا؟ من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين
الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاص علانية كلام الرب كلام نقي فضة محمات مجربة في الأرض قد صفيت سبعة أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجين وإلى الدهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك أكسرت أعمار بني البشر هللويا إلى متى يا رب تنساني إلى الانقضاء حتى متى تصرف وجهك عني إلى متى أردد هذه المأشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لئلا أنام نوم الموتى لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهج قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأردد لإسم الرب العالي مسكنك ومن يحل في جبل قدسك السالك بلا عيب في الطريق والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه فاعل الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباء احفظني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي أظهر عجائبه لقدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته كثرت أمراضهم
الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامع من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لثابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنذرني كليتاي تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الانقضاء. يحدث بمجد الله والفلك يخبر بعمل يديه يوم إلى يوم يبدي قولا وليل إلى ليل يظهر علما لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصى مسكونتي بلغت أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء ولا شيء يختفي من حرارتها ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة تنير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد أحكام الرب أحكام حق وعادلة معا شهوة قلب مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن وأحلى من العسل والشهد عبدك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة يا رب طهرني
ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي، فحينئذ أكون بلا عيب وأتنقى من خطيئة عظيمة، وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في كل حين. يا رب أنت معيني ومخلصي. إليك يا رب رفعت نفسي، يا إلهي عليك توكلت، فلا تخزني إلى الأبد ولا تشمت بي أعدائي، لأن جميع الذين ينتظرونك لا يخزون، ليخزى الذين يصنعون الإثم باطلا. اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهدني إلى عدلك وعلمني، لأنك أنت هو الله مخلصي، وإياك انتظرت النهار كله. اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك، لأنها ثابتة منذ الأزل. خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر، كرحمتك اذكرني أنت من أجلي صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق، يهدي الودعاء في الحكم، يعلم الودعاء طرقه، جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهاداته. من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيئتي، لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرب يرشده في الطريق التي ارتضاها، نفسه في الخيرات تثبت ونسله يرث الأرض. الرب عز لخائفيه، واسم الرب لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي تنظران إلى الرب في كل حين، لأنه يكتسب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، لأني ابن وحيد وفقير أنا، أحزان قلبي قد كسرت. أخرجني من شدائدي، انظر إلى ذلي وتعبي، واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فإنهم قد قصروا وأبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى، لأني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي، لأني انتظرتك يا رب يا الله،
انقذ اسرائيل من جميع شدائده. هللويا. الرب نوري وخلاصي ممن اخاف، الرب حصن حياتي ممن أجزع. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وسقطوا. إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي، وإن قام علي قتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي، لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس، لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي، سترني بستر مظلته وعلى صخرة رفعني. والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي، طفت وذبحت في مظلته ذبيحة التهليل، أسبح وأرتل للرب. استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك، ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي. طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضب عن عبدك. قل لي معينا لا تخزني ولا ترفضني يا الله مخلصي، فإن أبي وأمي قد تركاني، وأما الرب فقبلني. علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي، لا تسلمني إلى أيدي مضايقي، لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان. وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء. انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك، وانتظر الرب. هللويا. يا الله إلهي إليك أبكر، لأن نفسي عطشات إليك، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء.
هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة، شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج. نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار، كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا، وبذل جناحيك أبتهج، التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض، ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للثعالب. أما الملك فيفرح بالله، ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. هللويا. يتراءى الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها، لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله، فلتخشاه جميعا أقطار الأرض. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليخزى وليخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف، ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعما، وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محب خلاصك، فليتعظم الرام. وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب، ف
فلا تبطئن. هللويا. سبحوا الرب أيها الفتيان، سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد، من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب. الرب عال على كل الأمم، فوق السماوات مجده، من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يجعل العاقر ساكنا في بيت أمي أولاد فارحا. هللويا. يا رب اسمع صلاتي، أنصت إلى طلبتي بحقك، استجب لي بعدلك، ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، فإنه لن يتزكى قدامك كل حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأذل في الأرض حياتي، أجلسني في الظلمات مثل الموتى منذ ظهري، اضطجر في روحي، اضطربت في قلبي، تذكرت الأيام الأولى ولهكت في كل أعمالي وفي صنائع يديك كنت أتأمل، بسطت إليك يدي، صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء. اللهم باسمك خلصني وبقوتك احكم لي، استمع يا الله صلاتي وانصت الى كلام فمي، فان الغرباء قد قاموا علي، والاقوياء طلبوا نفسي، فلم يجعل الله امامهم، هوذا الله عوني والرب ناصر نفسي، يرد الشرور على اعدائي، بحقك استاصلهم، فاسبحوا لك طائعا، واعترف لاسمك يا رب فانه صالح، لانك من جميع الشدائد نجيتني، وباعدائي نظرت عيناي. ارحمني يا الله ارحمني، فإن
نفسي وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم. أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي أرسل من السماء فخلصني وجعل العار على الذين يطؤونني. أرسل الله رحمته وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال إذ نمت مضطربا. أسنان أبناء البشر سلاح وسهام ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا وأحنوا نفسي حفروا قدام وجهي حفرة فسقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله مستعد قلبي. أسبح وأرتل في تمجيدي استيقظ يا نفسي استيقظ أيها المزمار والكسار. أنا أستيقظ مبكرا أعترف لك في الشعوب يا رب وأرتل لك في الأمم. لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. استمع يا الله طلبتي وإصغي إلى صلاتي. من أقاصي الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي. على الصخرة رفعتني وأرشدتني صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو. فأسكن في مسكنك إلى الظهر وأستظل بستري جناحيك. لأنك أنت يا الله استمعت صلواتي أعطيت ميراثا لخائف اسمك. تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظانه هكذا أرتل لاسمك إلى ظهر الدهور لآفي نزوري يوما فيوما. إذا عطشت إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في
أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي. فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج. نبارك اسمك، كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك، لأنك صرت لي عونا وبذلي جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليتراءف الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرف في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها، لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمارتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله. فلتخشاه جميع أقطار الأرض. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليخزى وليخجل طالب نفسي، وليرتدوا إلى خلفين، ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان، وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك
وليكن في كل حين محبو خلاصا، فليتعظم الرام. وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطي. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرام. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا، واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوان، ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في واد البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع النام. يسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في سيونا. أيها الرب إله القوات، استمع لصلاتي، أنصت يا إله يعقوب، وانظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارة خير من ألاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء. يا رب إله الكوان، طوبى للإنسان المتكل عليك. رددت سبي يعقوب، غفرت أسامي شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رجزك، رجعت عن سخط غضبك، ردنا يا إله خلاصنا، واصرف غضبك عنا. هل إلى الأبد تغضب علينا، أو تواصل رجزك
من جيل إلى جيل. أنت يا الله تعود فتحيينا، وشعبك يفرح بك. أرنا يا رب رحمتك وأعطنا خلاصك. إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقدسيه وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه. ليسكن المجد في أرضنا، الرحمة والحق تلاقيا، البر والسلام تلاسما. الحق من الأرض أشرق، والبر من السماء تطلع، لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي ثمرها. البر أمامه يسلك ويطأ في طريق خطواته. آمين يا رب. أذناك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا. احفظ نفسي يا رب لأني بار يا إلهي. خلص عبدك المتكل عليك، ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ النهار كله. فرح نفسي.